تغنين كوري؟ مو انا كلش احبهم يعني. وتعرفين المعنى؟ هو ترجمه، يترجمون الاغنيه. تغنين كوري؟ بس صار لي هواي ما سامعتها، يعني يجوز الكلمات شوية بها غلط وهاي، فسألت. لا، احنا نفهم بكوري، احنا نصلح لك. تغنين كوري؟ 나는 기타를 틀어 하지 못한 고백을 혹은 고집스레 삼킨 예고를. سمعوا الولد من يصور اول إيه، يلا. اول شيء واقف يعني خلوا التليفون على وجهه، هاي اول شيء. خلي إيه، على ود ما يطلع وجهه. ليش اكو مصور؟ والله ما ادري، هو لا يطلع وجهه لو ما يطلعه. okay، اختار هيك، خل تاخذك الكاميرا. اي بعد؟ لو هيجي، لو واقف لي هيجي، والله لو يوقف لي هيجي والله. انت لو توقف عدل لو ما توقف. هاي الوقفة الصفح هيجي. لو هيجي، لو يسوي هيك عنده عضل. عضلات شلون؟ ايه هيجي، وده يخلي حتى نفاخات. جنها كليجة ام التمر، اموت اذوب بس من تمر. جمالها يا ربي كلش طبيعي، ما تخلي مكياج ولا تحتاج الفدر. قلب بهواها احس انفطر، خسرها دوخني، راح انتحر من اشوفها. احنا لا عندنا امام ينزار، لا عندنا فندق، لا عندنا شركات، لا عندنا فرص عمل. شنو هو اللي عندنا احنا بالسماوة؟ هسه واحد يلا يلا اخي، يجيني واحد من السماوة، شنو هو اللي عندنا؟ هسه انا شاب والله عطال بطال، شنو اللي عندي بالسماوة؟ ما خابرت اخوي اليوم، خابرت اخوي اليوم، رايد لمية، سد الجهاز وقام يغلط علي. ها يمه. أقول إن شاء الله تقولي لأبويا. شكو؟ أبويا سمعت الخبر واحد. شنو سمعت الخبر وحده؟ والله سمعت. متأكد؟ إي والله. روح اقعد هناك ولا تحكي كل شيء قدامه، لا يضربك. استغفر الله. علي، علي. شكو، ايش تردين؟ علي. شكو؟ يا بدي احكي وياك، عوف الموبايل. ها شنو، ايش تردين؟ احكي يلا. ادري انت حياتك قاضيها بس موبايل وطبه وطلعه وسفر. لا، ايش تردين من اجاوب خلقتش مثلا؟ بعدين من متزوجني؟ ما عاجبك؟ استغفر الله، علي، بدي احكي وياك عدل، حكاية عدل، ترى انا مرتك مو من الجيران ولا من الشارع جايبني. عوف التليفون وحاكيني، يعني انت تردين؟ تريد احكي، ساعة تردين؟ تقضيها بس مراسله. شنو تردين؟ ويا من بدك تحكي؟ شو عليك انت؟ حياتي هاي خاصة بي، حر انا، حر كيفي. جهالك من بيتك، شنو مش عليك؟ يعني تورطت انا اخذتك مثلا، شنو؟ يا طير طالت غيبته وانا انتظر بس رجعته، يا طير طالت غيبته وانا انتظر بس رجعته، يا طير شن hello انوس، hello hello لان. هلا وهلا يا لانا، العنوان زينا قدام ملعب الشعب المكابيه اسطنبول، على اي موقع تكتبون صالونات اكيد انا اطلع لكم. ايناس، شو مسويه فاينه وجاي ترضيني بسمكه؟ اي والله. عروض على كل الاقسام، ونبى شايله البصل تريد تكسرين السكينة؟ هيك تفلشين. جيت راح اوصل. حبيبتي انت ما تشوفيني دا امشي، حبيبتي شنو دا انت جيتي طايره، ما تقدر تشوفيني قاعد شو تفل تفتحي الباب علي شغل، والله ما له طريقه، عندك شغل حبيبتي، دا عارفه ما له خلق خلاص. حبيبتي اصلا انت اخرتيني عن الشغل، انا عندي جلسه. جلسه شنو حبيبتي؟ جلسه المكياج يعني، يا مكياج يا مكياج ساره، حبيبتي وين مكياج ساره؟ يلا امشي مكياج. إلى جميع العراقيين التوجه إلى المطار والحجز إلى دبي لحضور حفلة أخوكم جسوم الشاعر المساندة له. حسب ما خبرتم البارحة متواجدين أكثر من 50,000 مشاهد في دبي، فعلى 40 مليون نسب المتواجدين في العراق. عوائلنا الكرام، شبابنا، بناتنا، التوجه إلى دبي. ما يقبل يهدني جبا وش دلع علي امد وين يريد. قالت لي واهلك وانا سبيت اهلي، حسيت عندي جناح من ضحكتني، وبس ضحكة ثاني تخيلت بالزفة وتخيلت نطلع سوا يومية. أنا كلش أفتخر لأن كوريا فازت على العراق الصراحة. يا. اي لعبة طبو كوريا والعراق. اكو واحد يشجع؟ أشجع بلد زوجي أكيد، جونكوك. يلا يلا، I'm sorry، I'm sorry. خلي بالك عشان الحته اللي جايه دي بتعور. احنا بنلغي وجوده، اصل مش بنشوفه. وده اللي احنا نقوله، احنا ترند من غير نص مجهود، علشان مش بنودي فوتو، مش بنودي فوتو. السلام عليكم، شلونكم متابعيني؟ شلون صحتكم؟ ربي يحفظكم. انا اليوم بالزياره زرت ودعيت لكم متابعيني. اي واحد يصور البث مالتي وينشره ويكتب عليه تعليق مو حلو، مسلمه بيد ابو فاضل، مسلمه بيد ابو فاضل ابو راس الحار. واي واحد من نزل المنشور يكتب عليه تعليق مو حلو، مسلمه بيد ابو فاضل هو والعباس. مريت بظرف ستر الله على الذلة، ثقة ما عندي بعد بالمجتمع كله، يومية بكي نقع المخدة دموع. هو المختنق من يبكي أحسن له. مشكلتي ما حمله تشرح لك عن الخذلان. كان هذا البشر يا مرحلة مصلة، لا ظالم لي واحد، لا ماشي بليس، لا بايق عنب، لا كاسر السلة. كان ليش الوقت ناصب علي؟ شوف حسين، هذا الطفل شلون ياكل، شكله مقزز، ياكل بيده. شو اللعبان نفس صدق كذب. وشفتك تباوع علي، اكيد جوعان. جوعان ايش بابا؟ شنو هذا؟ عمو عبد الله من هذاك الموكب. شي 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 دمر السياره، وخر. عمو ليش؟ شيل قلبي. مواكب ايش شكلي ايش؟ هذا مثلكم انا مقدي اكل مواكب. شنو رأيكم بهذا الجمال؟ جمال قطع لو جمالك؟ لا، جمالي طبعا. لا، اني اعرض روحي. ما تعرضين قطعه؟ No. شنو رأيكم؟ كلش. شنو؟ حلو. حلو لو حلو؟ ايش قد وزنك؟ أنا وزني 82. 82، مش ضخمه مثلا يعني؟ ما أعرف. شنو حاطه شكلها بالفيديو؟ لا تحكي وياي بعد نهائيا بعد. هسه عرفت شنو يرضيك. ابراهيم ارحمني. شوف اختي، هاي برتقالي ما مقشرة، راح اندبها بالماء. شوف هنا، هاي برقت، وهاي البرتقالي ما مقشرة، هم راح اندبها بالماء. شوف هاي هنا طفحت. الحجاب هيجي يحافظ عليك، مو والله انت تطردين روحك بالحرام.